لو هتنصح حد في اوائل المراهقه هتقول له ايه؟ هقول له لو قدرت تتعافى او تطلع من حفره ادمان الاباحيه والاستمناء والعاده السريه وشغلت نفسك بشيء ينفعك، انت مفيش حاجه هتوقفك. اكتر حاجه بتعطلك جامد، لان انت بتمر بفترات احباطات بعد الحاجات ديت، وبتحتاج انك على ما ترجع تاني باك اون تراك، تكمل زي ما كنت ماشي، تاخد شويه وقت، فبتعطل وحاجات كتيره بتسقط منك. فانت حابب انك او انت المفروض تسعى انك تكتسب مومنتم، اللي هي تسارع في اي حاجه انت ماشي فيها، وده مش هيحصل لو انت كل شويه بتمشي وبعدين تقع وبعدين تقوم، شويه تمشي وتقع وهكذا. فلو قدرت تتعامل مع الموضوع ده ويعني تتعافى منه بشكل ما، سواء بقى بصورته الفجه او سوفت بورن على تيك توك او على انستجرام، اللي هو بيؤدي في نهايه الامر لحاجات تانية يعني. فانا بعتذر طبعا يعني ان احنا دخلنا كده شمال في الموضوع ده ولكن الموضوع ده بيفرق قوي قوي قوي.